بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إخوان مرحبا بكم في سيستم الفورماسيون إلكتروميكانيك دي سيستم أوتوماتيزي وعلى وجه الخصوص موديل إلكترونيك دو بويسونس. دونك من بعد ما خدمنا ستدي ليكزيرسيس إلكترونيك دو بويسونس، دابا غنشوفو ليكزيرسيس نيميرو 7، غادي نشوفو المونتاج ونقراو لي كيسيون أبخي نشوفو لا سوليسيون. دونك المونتاج عندي هو هذا، عندي واحد جينيراتور دو طونسيون لا فالور إيكال 30 فولت، عندي واحد ريزيستانس فاريابل R tiré avec résistance R1, tiré avec thyristor, ثم résistance gâchette RG, ثم des tensions, générateur de tension U. Par rapport à la figure A, la figure B, un des générateurs de tension E égale 24 volts, avec résistance R, ثم thyristor. بالنسبة لي دونا عطيني كورون ديال الكاشيت، عطيني الطونسيون ديال الكاشيت في جي تي، عطينا لا فالور ديال ريزيستانس R1 égale 2 كيلو اوم، ou la valeur de résistance RG égale 50 kΩ. Donc par rapport aux questions, première question à la figure A. Je vous d'abord le montage là. Le calcul de la tension U qui fait conduire le SCR. شحال التونسيون qui fait conduire le SCR يعني باش يتامورسي ليا التيرستور. واضح؟ دونك بغيت نكالكيلي هاد الفالور اي، اول حاجه قلنا خصني نطراسيو لي كروندور. دونك عندي E وعندي ITR وعندي لا طونسيون ITR1 VT، عندي لو كورون IT، عندي لو كورون IG، tension VGT، tension U et tension IGRG. التونسيون هو الكورون فوا ريزيستونس. دونك شنو طلبو مني لا طونسيون اي. غندير الواد مايل هنايا، عندي U بلس IGRG موان VGT كتساوي زيرو. دونك U كتساوي ليا VGT موان RG IG. بالنسبة ل VGT ديجا عندي 0.8، RG عندي 50 كيلو اوم، IG عندي 0.1 ملي امبير. دونك VGT كتساوي 0.8 موان RG إيكال كوا؟ RG إيكال 50 fois 10 à la puissance 3 fois IG هي 0.1 fois 10 à la puissance moins 3. Donc on dit 10 à la puissance moins 3 ou 10 à la puissance 3 simplifié. On dit 50 fois 0.1 il y a 5. يعني 0.8 moins 5. دونك بغض الوقت هنايا غلط في التوجيه لأن الكورون كيمشي من هنا، دونك الطونسيون خص يكون كيجيني من هنا. إذا عندي E موان IG RG موان VGT كتساوي زيرو. دونك U كتساوي VGT بلس RG IG، يعني بلس اللي هي 5.8 فولت. دونك هادي هي لا فالور ديال لا طونسيون U باش يكون هادي التيرستور امونسي. دونك باش يتامونسي التيرستور الطونسيون U خاص تكون لا فالور ديالو هي 5.8 فولت. واضح؟ دونك نشوفو لا كيسيون 2 à la figure P. غنشوفو دابا هاد المونتاج هذا. Quelle serait la valeur maximale de R؟ la valeur شحال القيمة القصوى ديالها nécessaire pour maintenir le dresseur en conduction une fois qu'il y a été mis en marche. يعني قالك شحال la valeur maximale ديال R، علما بأن التيرستور امورسي ولكن نيجليجي لا طونسيون au bord du redresseur. دونك طونسيون ديال التيرستور غادي تنيجليجي ما غتقالو حتى فالور. سي لو كورون دو مانتيان SCR، عندنا كورون دو مانتيان في الحالة الأولى كيساوي 10 ملي أمبير، في الحالة الثانية كيساوي 500 ميكرو أمبير. دونك السؤال كندور راه مفهوم شحال القيمة القصوى ديال R ملي تيكون التيرستور امورسي وغادي نيجليجيو لا فالور ديريكت ديال الطونسيون ديال التيرستور. دونك غادي ندير المايل هنايا عندي او، عندي هنايا الطونسيون اي تي
فوا ار. عندي هنا طونسيون في تي. دونك جيت ندير واحد مايل عندي او موان اي تي ار موان في تي كتساوي زيرو. طابل مني هما ار. دونك عندي او كتساوي ليا اي تي ار في تي. قلنا قالك نيجليجي لا طونسيون او بون دو رودريسور. دونك في تي كتساوي زيرو غتحيد. دونك ار ايكال كوا؟ ار ايكال او سور اي تي. وياك مادام التيرستور اموسي اذا اي تي راه كيساوي اي اش. ديجا حنا عارفين بلي كونيكسيون باش يتاموسي التيرستور خاص يكون عندي الكورون ديريكت الى التيرستور سيبيريور ايكال الكورون ديال المانتيان. واضح؟ دونك مادام هنا التيرستور اموسي اذا الكورون ديال التيرستور راه هو الكورون ديال المانتيان. دونك في الحالة الأولى أ راه ار كتساوي ليا او على 10 ملي أمبير. 10 فوا 10 على بويسونس موان 3 إيكال كوا؟ إيكال 24. 24 على 10 فوا 10 على بويسونس موان 3. ندير لابليكاسيون نيميريك. عندي 24 سور 10 فوا 10 R égale 2,4 كيلو أوم. الحالة الثانية P R égale E sur H كتساوي 24 sur 500 fois 10 à la puissance moins 6. دونك تساوي ليا 48 كيلو اوم. هي لا فالور ديال ار ملي كيكون عندي الكورون كيساوي 500 ميكرو امبير. دونك هاد ليكزارسيس تا هو تقريبا راه كان بحالو بحال ليكزارسيس اللي فات. ولكن هادشي راه كنديروه حقاش كيتعطى في ليكزامان فان دو موديل ولا ليكزامان فان دو باساج. دونك كلشي خاصكم تبقاو تعاودوه وتتفاهموه مزيان لأنه غتقدر يعاونكم في الامتحانات ديالكم. ولكن لا طرا عليكم التوقف عن الحل لكم الحبيبات. ولذلك الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.